الله يسعد اوقاتكم متابعينا الكرام، متابعي صفحة محلات ومطاعم عربية في المانيا. اليوم نحن بمدينة دلمان هورست، هي قريبه على بريمن، بسوبر ماركت البيت السوري. واليوم في عنا عروض كثير حلوة، جايبين لكم عروض جماعة دلمان هورست. رح نشوف هلا العروض سوا من سوبر ماركت البيت السوري. رح نشوف هلا العروض. خلينا نبلش من هون. الله يسعد صباحك يا ابو سعيد. كيفك يا ابو سعيد؟ تحياتي يا ابو سعيد. خلينا نبلش من هون العروض. هذا الكيس 5 كيلو. 5 كيلو ميلا، في 4 طعمات منه. تمام. مدخن ومالح وحامض وبالبهارات. تمام. الجبنة. هذا الكيس 5 كيلو، هي اكسترا الموالح. هي اكسترا رقم 1. السعر؟ السعر هو حاليا 65، على العرض 59. الكيس 5 كيلو 59 اورو. اي نعم. تمام، يا بلاش. الكيس ال5 كيلو هي الاكسترا. نعم. تمام. عندنا الزيت هون؟ عندنا زيت زيتون عفرين اصلي، وبتذوقه قبل ما، يعني قبل ما تشتري. قبل ما تشتري. تمام. 140 يورو، اليوم عاملينه 135 يورو. يا بلاش. تمام. يا هو بلاش. اصلا Angebot وعليه 5 اليوم، لانه يوم السبت 5 يورو Angebot. تمام. هون عندنا نواشف، في عندنا هون؟ عندنا هون هلا ابو عرب حيدر. اليوم هي حقها 19، اليوم ب 16 ونص. الله يبارك. عندك هي الهريسه 750 جرام. الوحدة ب6، تنتين ب10. تمام. تمام. في عندنا هون؟ عندنا حلويات المجد ب9.99، تنتين ب17. تمام. المعمول؟ المعمول عندنا هون، عندنا هي الوربات ب7 يورو، تنتين ب10. تمام. وعندنا كمان معمول بالفستق الحلبي 7.5، تنتين ب15. الله يبارك له. وكمان عندنا هي بالتمر كمان تنتين ب10. تمام. في عندنا هون كمان الزيت. اليوم الزيت عاملينه كمان هو Angebot، سعره 35، اليوم ب30. هي ال5 كيلو. ايه، 29 99 اليوم. تمام. وعندك ال8 كيلو اليوم 45. هذا السعر القديم، ولكن حبينا نعمل عليها كمان عرض. عليها 5 يورو. السعر ابو سعيد؟ السعر 45. 45 اورو. اي نعم. تمام تمام. في عندنا عروض على الفروج كمان. كرتونة 25. تمام. والكيلو 2.79. الفخاد. الفخاد. فروج كامل ب4.5. تمام. والكرتونه ب40. تمام. الجناح. جوانح ب3.5، والكرتونه ب29. تمام. في عندنا عروض كمان على اللحم. المفرومه اليوم 5.99. 5.99 المفرومه. 5.99 المفرومه. تمام. كفتة، الكفتة ب5.99. الله يبارك. الكيلو. ايه، العجل اليوم بدون عظم 8.99. الله يبارك، سعرهم حلو. الفخذ 9.99، الباط 9.99. الله يبارك. الريش 9.99. الله يبارك له. هي عروض اليوم من ملحمة البيت السوري. هذا الشيبس كثير طيب، شيبس كثير مرتب ونظيف، وكل الطعمات منه اليوم ب99. اي كيس من هدول الموجودين هون شباب صبايا؟ 5 ب4. 99 سنت. عندنا البابريكانو ابو سعيد. الباربيكان عاملين عليه Angebot نحن 6.99، اليوم ب5.49. اليوم ب5.49 سنت. الله يبارك ابو سعيد. و3 ب15. الله يبارك له. عندنا هون كيلو الطحين. الطحين مبيعه يورو 29، اليوم عاملينه عرض الخمسة ب5 يورو، 4.99. الله يبارك. الخمسة ب5 يورو. عندنا المحارم شام. المحارم الشام كمان عاملين عليها عرض 4 ب5، اليوم 5 ب5. تمام. خليل حسين. تمام. 9 حبات بقلبه. خليل حسين الاصلي، يعني الحلبي، اللي بيعرف الصابون الغار بيعرف شو خليل حسين. اليوم عرضه 8.99 التسع حبات. الله يبارك، سعر حلو. وفي عندي كمان هذا الصابون بالعسل وبالشيا، بالاريجانو، بحبة البركة، بالجاردينيا. هدول كمان الستة اليوم ب5 يورو. الله يبارك، سعره حلو كمان. وعندنا قطعتين صابون غار، زيت غار الاصلي، اليوم عاملينهم ب2 يورو. القطعتين؟ القطعتين ب2 يورو. يا بلاش يا بلاش، الله يبارك. وفي منا 4 حبات عاملين اليوم ب4.5. تمام. 4 حبات. 4.5. 4.5 هي Angebot 4.99، عاملينها اليوم ب4.5. الله يبارك يا ابو سعيد. الله يحفظك. في عندنا الفحم الارجيلي كمان. الفحم 3 كيلو ب 12 يورو. الله يبارك. والدود 3 ب 15. الله يبارك. خزنه، عصير خزنه اليوم الأربعة ب10. الأربعة ب10 والوحدة ب3. الوحدة ب3. تمام. في عندنا كرتونة الاندومي كمان. اندومي خضار، اندومي دجاج 11.99. الله يبارك. عندنا البقوليات، بقوليات هي كل 3 ب5. الصف أي نوع من البقوليات؟ من كل 3 ب5. أي نوع من البقوليات هدول اللي عم نصورهم 3 كيلو، 3 أكياس ب5. 3 ب5 ميدا. تمام. 3 أكياس ب5 أورو. وعندنا هذا سميد، سميد ناعم كمان عليه عرض، الخمسة ب5 يورو. 5 أكياس ب5 يورو. 5 أكياس ب5 يورو. تمام. في عندنا كمان الديربي كل ثلاثة. الديربي 3 ب10. كل 3 أكياس ديربي ب10 أورو. ب10 يورو. مصاصات الأطفال اللي هي حقها 8.5 اليوم ب6 يورو. الله يبارك. وهي الجيلي تبع الأطفال اليوم ب4.5، 3.5 اليوم. تمام. الكعك؟ الكعك دماسكو كل 3 ب5. وعندك كعك كمان الباشا كمان 3 ب5. تمام. هدول الشوكولاتات شغله على الاول 4 طعمات. تمام. تمام. كل 3 ب15. كل 3 علب ب 15. هي حقها 7. تمام، سعرهم حلو. الله يبارك. الله يبارك. وعندنا هي كمان عندنا شوكولا، هي ب3.5 والثلاثة ب9. الله يبارك. الله يحفظك. وهي كل كيليين ب10. تمام. بس ما بدي مش مرتين. في عندنا القمر الدين هون 3 ب5. 3 ب5. كل الطعمات، الجوافة، المشمش. في عندنا كمان العجينة هي التمر. كمان هي التمر. كل 3 ب5. تمام. القمر دين كل 3 ب5 من كل النكهات، ومعجون التمر كمان 3 ب5. تمام. رويال ولا. تمام. في عندنا هون صلاة كل 3 ب5، اليوم سعرها 5، هي كل 3 ب5. هي الوحدة ب5، ولكن عاملين عليها عرض كل 3 قطع ب5. نعم. كان هالنوعية وهي كان النوعية ب6.99 كمان 3 ب5. الله يبارك يا سعيد. ما عندك أي مشكلة. تمام. عندنا هون زعتر الناصر كمان كل كيسين ب5 أورو. ايوه. عندك تمام. العرجاوي 2 ب6. العرجاوي 2 ب6 أورو. عندك الغوطة 3 ب5. تمام. 3 علب ب5. تمام. زعتر السرور 2 ب5. السور 2 ب5. الدرة 2 ب5. الله يبارك، أسعار حلوة. عندنا منوخية الفيروز هي 200 جرام، كل 3 أكياس ب5 أورو. كل 2 ب5. الجلي كل 2 ب5 أورو. تمام. شباب صبايا، هاي العروض الموجودة بالبيت السوري بمدينة دلمن هورست. انتظرونا بكل شيء جديد، وربي يسعد أوقاتكم، وتحياتي للجميع. الله يبارك له على الذهب. حرام عليك يا معلم، حرام عليك. الله يبارك. في عنا هون رز الصنويت كمان 5 كيلو 9.99، عاملين عليه عرض كمان.